هاي ده يا سيدي السلام عليكم مرة أخرى، تو مرة ثانية نحكي معاكم. هيك حكمتي هيك، نحب نشيخ عليكم بالضحك. قال لك الإسلاميين والإخوانجية والإخوانجية والإرهابيين ما احتفلوش بالعيد الاستقلال الوطني، مظاهر الاحتفال مفقودة في البلاد، والإسلاميين ما احتفلوش بعيد الاستقلال الوطني. عندهم الحق. دولة عربية دينها الإسلام، مش ندخل برقيب بين العروبة والإسلام، ولو أنه قواد شوية ليه بعيد عليهم برشا كمان. استقلال أي باهي دي سيدي، ولا الاستقلال ما حاب ما احتفلوش. شكون يحكم توا رئيس الوزراء؟ شكون رئيس الوزراء يا مبنى يا تحان؟ والمهدي جمعة. وزارة الداخلية والبلديات تحت سلطة شكون؟ تحت سلطة هو، لأن يعني وزير الداخلية الخوانجي، قلت لكم عليه خوانجي من الأول سبوبية، هو وزير الداخلية، ورئيس الوزراء نتاعو اللي يحكم فيه عارفه معناتها سون باترون هو مهدي جمعة. بخي بهالاسم هذا جمعة، بن عليها نقلبوا عليه نهار الجمعة، ونقلبوا على مبارك نهار الجمعة، وقتلوا قذافي نهار الجمعة، كله نهار الجمعة. سبحان الله، هذه إشارة ربانية مش مبرمجة من عند سيادكم الأمريكان اللي يعرفوكم تموتوا على نهار الجمعة. ونهار الجمعة تدعوا يا رب يعطيني يا رب، واللي قرا سورة درشنية يا رب يعطيه في الجنة ويمنع له أبوه، واللي قرا استغفار وباب الجنة. في كل نهار الجمعة تفدك سؤال. لا لا. بعد ما تكمل زي تقعد منتن وريحتك الزبي ودينار في مكتوبك وولدك بطال ومرتك مريضة وزك أمك القحبة. نهار الجمعة أنت الزبي هذا، نهار القرودة أنت الزبي، نهار فندردي ذاك الزب ورمك روبرسون كريزوي ولا شنو هذاك هو فندردي زبي بليز انتيريسون. فما قرد زاد اسمه فندردي زاد قرد. وربي قال في كتابه العزيز، قال لك مسخنا اليوم، مسخنا اليهود قرد. هاي اليهود يقول لك في زب ورمك انت والكعبه نتاعك والقدس نتاعك والحرمين الشريفين تاع زب ورمك وفلوس نتاع الحج نتاع زك امك في بنوك اليهود. تتقحب على الزبي لا قرود، هاو بالين على زك امك القرود. رب عنصري الزك امك، ام ديو راسيست الزب. تمني قلب الحمير قالوا ان انكر الاصوات نكم البهيم اشرف من الزب ورم النبي نتاعك. عيد الاستقلال قال لك محتفل اي محتمل مهدي جمعه الزب نيك فيكم اللي تحبوه ولا تقحبوا القحبه كربول نتاعو. زب ورمكم وزب ورم الوقت المليك نتاع الزب اللي جيتوا توانسه مع الزب. انتم تعرفوا زب ورمها تونس يا مبنا يا عطايا. مهدي جمعة هو اللي شادد رب زب ورم دير رب الثروات تاع البلاد من عهد دير رب النهر ولد القحط. هو اللي يحكم في دير رب المناجم ودير رب الغاز وزب ورم دير ربكم عهد دير رب على العريض. يا قحاب يا جهلاء يا منيكين يا سكيزوفرين، يعني عندكم انفصام شخصية وسورتو وزيت اليني مونتالمون، ما عندكمش حتى دير رب ذاكرة ولا تحليل سياسي. ما تلوجوا كان على السهل، هاو مشاو وجوه الخايبة جابوا لكم صرمول في وجهك الزبي مضروبين فيها توما صرمول ولا كربول ولا الزبي، ومهدي الجمعة كالزبي ومنطقه كالزبي معدين له تصويرته يغزر للرئيس النيبون نتاعكم ومش مأزيوثا كانوا مش مزلادك خمم قاعد يبص، قاعد يتفرج يفكر في العصبة اللي دخلت في ترمته في فرنسا ولا في دير ربه. قال لك ما اللي يقولها لمارك توك الرئيس نتاع دير ربه وهو عطاه ورقة اعتماد دير ربه ينعم دير ربكم نهار جمعة الفضيلة نتاع الزبي هذه. قداش تعديت على دير ربكم من مليون جمعة وانتم اللهم خاطركم رهبانة والكحبة هذا ربكم هذا. هيا صلي لي ما يصلي صليت يا رب فهم شيء ليه خاطرك منافق خاطرك صلاتك كذب عاود صلي كمك. لكن لو سيزيف نتاع دير الرب اللي يحكيوا عليه شو اسمه ربهم هم الغريق نتاع الزبي هذوما اللي جاونا اياك منا. نحن مشينا سرقنا لدير ربهم طرف وسرقنا طرف من تونس من هنا وردينا رب حضاريه دير رب اسلاميه. انا دير رب حضاره ولا علماء نتاع دير رب. اي واحد ينتقد دين رب العلم ذبحوه كلوا لحمه وكلهم دين ربهم الكل.
كل فماش دير رب واحد خلاه ربه حي لما ذبحه الاسلام نتاع الزبي. ما قعد كان هو علوم النونه وقصان النونه وقصان الزبوب واسكت بوك واسكت امك واسكت خوك الكبير وحرام قران وقال سيدي نبي وكلهم مسيات زبي. سيدنا علي سيدنا عمر سيدنا بالقاسم سيدنا راس زبي براني كربك بس سيد زبي عدني انا ندير ربك. ولا سيدة ولا إمام للعقل كنيكم كم القحبة إنا ندير ربكم مش كرهتكم. قولوا سكرا منيكم مالاني سكرا إنا ندير رب والديكم. قال لك ما احتفلوش كيما يلزم نأدي استقلال وطني. شكون شاد دير رب البلديات؟ شكون شاد دير رب وزارة الداخلية؟ ما هو المهدي الزمن الجمعة نتاع دير ربكم. الثروات المسروقة دير رب وقعد عام يحكم معاك الميبون عليه عين في بلوش يتفرج في النيك وساكت ود القحبة. هاو الديماس يرجع من دير ربك الديماس اللي أنا سبيت دير ربه. طلع خرج من ربهم قال هذوما السقاطي غلطت حشاولي وموا زبي اللي ناكوه مش بالعاني ما سماش ميبون. عملتي جمعه نتاع الزبي ناكوك تتنكت في عهد الاخوانجيه المباشر معناتها والغير مباشر اليوم تاع الاخوانجيه قحبه نسمه قالت لا بوزي دير لو غوفرنمون قحبه نسمه تاع كان الميبونه بالقروي اللي كذب على الزبي وترهدن على الزبي سخبتو راجل وقافز والزبي نحب الناس القافزه وناكلي بلوطه واحد ميبون في التاريخ. هذيك الانتليجنسيا ما يحبوش يستعرفوا بتاريخ تونس. كل حكومه يا قحبه حكومه المهدي جمعه نتاع الزبي. المهدي ما خير دير ربها الكلمه جايه من كلمه اسلاميه وجمعه انك من دير رب. يا قحاب انا ياك بعد ما تصليوا صلاه الجمعه تخرجوا او توكيلوا الفلفل كميات مليين يا ولد القحبه والا الخدم تقولي هبط على دير ربك الشتاء وامك مريضه باش تتناك تبرا وبوك مريض عايب مكسر مدقدق تبرا العصبه. اللي يحب يدعي للعقل يا مبنا يمشي يخدم على دير رب مخه. شادين يكتب الترمذي والزبري والزبراني والطبراني والنونوي والترخواني والزبي وعلماء الزبي نان دير ربكم وربكم الكلب. قال لك تعلقت همة المرء إلى ما وراء العرش إلى ناله. صاروا دير رب وعنده عرش هو صاروا عنده كرسي قاعد على دير رب باش نجي وراه أنا. مو قالك باش تتعدى من دير الرب سنة لازمك تطلب الاذن من عند الرب الفوق. هو الامريكان قعروه طلعوا بروميير دوزيام تروزيام يقولوا دير الرب وكم في مارس قريب يجيبوا دير الرب الماء. دير الرب البشر اللي يسحق الحياه توا اليوم في اللحظه هذه يا مبنا يا مسلمين باش تمشيو تصليوا توا في هذه اللحظات قاعدين يبحثوا ويخدموا كيفاش باش وقت الارض باش تتناق ويشيح منها كل شيء والشمس تبدا باش تطفى لان الفاسيتان سي ان تروك فيفون يتولد ويتخلق ويموت وتبدل تو سو ترانسفورم ريان سكري ولا القحبه. قاعدين يحضروا كيفاش باش يطلعوا دير رب دي فيسو سباسيو باش يمشيو يسكنوا فيه في مارس يحضروا فيها ولا في القمره ولا في دير ربكم. علاش يلوجوا فما ماء ولا فماشي مارس مو باش يسكنوا فيه فماشي رب طاقه فيه فماشي معادن فما زبوا رمك وانتم باش تلوجوا. قال لك اعمل لي دنياك كانك تموت غدا. شنو معنى ما تصلي نيك صدق ورزق باش يمشي ربك البلاصه تاع الزب. كلكم تحلموا بالجنه زبوا ربكم. اللهم دخل امي الجنه دخل بابا الجنه الاخر مش يعتصروا في السوره باش يدخل الناس الكل الجنه. حتى تنيكوا كان في الجنه. الجنه ولد القحبه هي في الدماغ. الدماغ يا مبلغ في العقل في العقل في دير الرب. لا اله الا العقل. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله. حضرت على رب وانت محمد ريته ولا الله ريته ولا ريت رب معزه بالوراثه. هاو كيف كيف اللي لقاها ما هو يعبدوا في الاوثان. قال انا وجدنا اهلنا وجدودنا والزبط يعبدون وليتوا انتم كيفكم انا وجدنا لقيت بابا مسلم وليت مسلم في برا نايك انت وابوه. سلاما على زبنا ولا ثورات حتى النصر. هذا أكسيل بن علي بن محمد بريت القرطاجني التونسي ولد القحبة التونسي أول واحد في تونس. كلكم من مبنا طحانة.